إذن بسم الله الرحمن الرحيم. اسم محمد الربياني، رئيس جمعية التشاور للأعمال الاجتماعية والتنمية والبيئة. اللي من هذا الباب لابد من نشكروا هذا الموقع الإلكتروني اللي هو صوت البلاد، وتنتمنوا ليه التوفيق في المسار الاجتماعي ديالو الصحفي. نتمنوا انه يكون عنده مسار موفق، لان ما نساوش باش نشكروا لان خاضع العاتق ديالو انه في هذا الموقع ديال الاعمال الاجتماعيه انه اختار جمعيه التشاور اللي ماشي انا حط الرئيس ديالها غادي نشكرها، ولكن التاريخ كيسجل الاعمال ديالها الاجتماعي اللي الحمد لله تاسست في 15/1/2003. حنا الان دابا 12 عام ديال العمل الاجتماعي اللي هو كنعتبروه عمل اجتماعي حقيقي، اللي بدينا في العمل الاجتماعي بواحد كلفة باهظة اللي جات الفكرة من عند الساكنة ديال الأحياء الوفاق اللي اختاروا أنها تكون جمعية عندهم في الحي ديالهم للعمل ولتقريب الإدارة من المواطن، لأن هاد الساكنة هنايا ديال الوفاقات كانت إلا كانت كتحتاج خيمة ديال في وفاة أو في قرح ولا فرح كما تنقولوا أو سيارة إسعاف ما عندهاش فين كتصد لها. هنا ولات لقات هاد الجمعية ديال التشاور اللي هي مشكورين الأطر ديالها اللي هما مكتب فعلا مكتب مشاعر في الوراء، مكتب اللي كيضحي اللي كيجري اللي كيكون كيدعم هاد الجمعية، لأن الجمعية تتكون من جمعية ديال من جماعة ديال الناس وما كتكونش هي من ذات ربح مادي أو هذا. فالحمد لله كان عندنا التوفيق وكان لنا الشرف أننا فعلا نزيدوها هاد المدة ديال 12 عام اللي بدينا بخيمة واحدة وبسيارة في 2004 اللي هاد السيارة هذه اللي خرجات للوجود وخدمات ودارت عدة أشغال، منها مخيمات الأطفال، منها نقل المرضى، منها نقل ديال الوفيات. الآن الحمد لله أننا فعلا استطعنا أننا نوجدوا سيارة أخرى اللي هي جبناها من مدينة إيطاليا، من بلاد إيطاليا، اللي كنشكروا من هنا في هذا الباب هذا الجمارك اللي ساعدتنا على الديوانه ديالها بالمجان، واللي الان هي كتخدم الساكنه ديال جهه الدار البيضاء، وكذلك حتى كل من كيعرفنا وكل من عنده علاقه ديالنا ولا اللي كيتواصل معنا اننا فعلا تنشتغلوا معاه، اننا فعلا تنوصلوه، اننا فعلا تنديروا العمل اللي هو خيري اللي هو تيفرح، اننا فعلا كتكون عندنا راحه كبيره ولا حنا ولا الناس ديالنا ديال المكتب ديال البيرو اللي هما كيتواجدوا معنا في البيرو، ناس كيكون فرحان الانسان انه فعلا ضحى، انه فعلا دار واحد العمل اللي هو رجع بالفائده للناس ديالنا الساكنه. من هذا الجانب هذا تنتمنى ان فعلا يكون التوفيق، ومن هذا الباب هذا انني اشكر الجميع كل من تحرك معنا من بعيد او من قريب، وكل من دعم هذه الجمعيه هذه نتمنى ليه الخير الكبير. الو حنا الجمعيه ديالنا فيما يخص اشنو عطينا للشباب، اننا فعلا الناحيه ديال الشباب اننا الشباب توجهنا لهم بالتكوين للاندماج في سوق الشغل. فعلا جات المبادره الوطنيه في 18/5 ديال المبادره الوطنيه اللي اعلن لها سيدنا الله ينصرو، واللي هي فعلا دعمات لنا مشاريع اللي كملنا جينا نشوفوا هذه المراكز. هذا بدينا بواحد المركز اللي هو كنا بدينا بواحد 3 ديال الالات ديال الخياطه اللي راه كاين عندنا في الارشيف، وكاين عندنا اللي كملنا معنا داك بشراكه مع كتابه الدوله. الحمد لله ان جات المبادره فعلا، كان واحد التجهيز اللي هو مشرف اللي هو خدمنا به واللي هو استفدوا منه الشباب في جميع في الاعلاميات، في جميع الشعب اللي هما كيصبوا في الاعلاميات ككل، كالمحاسبه، كالوورد، الاكسيل، المكتبيات. اذا كان كل من راغب في واحد الاتجاه الا وكيلقى عندنا. كاين عندنا لي كور دي سوار يعني القراءة الليلية من بعد الناس الشباب اللي تيكونوا تيشتغلوا وكيجيو في اللي كيحصلوا على تكوين عندنا، لان كاين الاستاذ اللي تيكون عنده الجروب ديالو، كاين عندنا اليومي اللي هو بالاداره هنايا، والاساتذه اللي كيديروا في الاداره الاستمراريه، كذلك عندنا الورشات ديال الخياطه، اضافه لعندنا مراكز اللي حنا الحمد لله فيهم الحلاقه، فيهم الاستيتيك، فيهم الطبخ، الحلويات. حنا دائما مع الجديد مع الشباب، لان تنتمنوا اننا نكونوا رضينا الشباب، رضينا هذه البلاد ديالنا اللي كتسنى بنا الخير، واللي حنا فعلا كنشوفوا سيدنا انه هو دائما هاز الاعلام وزيد قدام كيبغي يزيد بهذه البلاد. حنا كل ما قدرنا عليه الا انا وحنا غنكونوا تابعين ان شاء الله في واحد المسار اللي هو صحيح، واحد الاتجاه اللي هو معقول، واحد الاتجاه اللي غادي يبغي الخير للبلاد والعباد.
إذن ما زلنا في العمل الاجتماعي. ملي غادي نوصلوا العملية ديال الإفطار اللي الحمد لله ولله الحمد أن الناس رمضان الماضي كانت الدورة التاسعة، لأن بداية أول رمضان غادي تشرف الجمعية على عملية الإفطار هو سنة 2004. وكان العمل ديال الكمية ديال المستفيدين كان كيغلب الجمعية. ملي كنقول كيغلبها في المواد، يعني كالبيض كالفرماجة، كل واحد إلا جينا نحسبوا إفطار جماعي ديال 100 الناس، 100 بيضة راه كتعطي 100 درهم، 100 خبزة كتعطي 100 درهم، 100 فرماجة كتعطي 100 درهم. يعني هذا إضافة للحريرة، إضافة للعصير، إضافة ملي كنتعرف أن هذوك الناس اللي كيكونوا عابر السبيل كيجي كيتوزع لنا ويفطر. الهدف ديالهم من هادشي كامل هو الحريرة خاصها تكون مزيانة، القهوة، العصير. كان هاد المية ديال الناس كانت كتعاوننا وكنا كنبذلو مجهود كبير بالوسائل ديال المكتب وبعض الناس اللي هما كانوا كيدعمونا، وكان داكشي كيقهرنا. ولكن الحمد لله الخير ملي كيبان الانسان انه فعلا كاين عمل اللي هو حقيقي، عمل اللي هو اجتماعي، عمل اللي هو اللي معقول، كيحصل الانسان على بعض العلاقات ديالو، على بعض الناس اللي هما كيدعموا هذا العمل. لان بعض الزيارات ملي تكون زياره ديال الناس اللي هما حضروا معنا كان لهم الشرف الكبير انهم حضروا معنا، وانهم فعلا بداو كيدعمونا وبداو كيدفعوا معنا العمليه ديال الافطار. عمليه الافطار ملي كنوصلوا الحمد لله دابا ل 600 ديال الناس وما بقيناش كنحسوا بالعيب الدخول اللي كان عندنا من البدايه ديال 100 ديال الناس. فهذا كيدل انه حنا كنطبق المثل ديال الرسول صلى الله عليه وسلم قال الخير في وفي امتي الى يوم الدين. فيد الله مع الجماعه. فعلا كاين ناس اللي هم الحمد لله ولينا كنعرفوهم، ولا كيوصل رمضان وهما تيبغيو علينا، ولا تيوصل رمضان وحنا تنعيطوا لهم في التليفون وتنلقاوهم. كاين الناس اللي هما كنطلبوا من هذا المنبر هذا انه يجازيهم الله سبحانه وتعالى ويبارك لهم في الامور ديالهم، لان كيشجعونا على هذا العمل الخيري، هذا العمل اللي هو اجتماعي اللي هو حقيقي. ملي كنوصلوا ل 100 وما كنبقاوش نحسوا بداك العيال اللي كنا كنحسوا بهم 100، فهذا كيزيدنا الا دعم واننا نزيدوا الى الامام ان شاء الله. وتنتمناو ان الله يطول لنا العمر الاخوان اللي كيدعمونا المحسنين ديالنا، اننا فعلا نكون ان شاء الله في رمضان الجاي احسن من رمضان اللي فات، لان الحمد لله النيفو عندنا غادي كيطلع من 100 ل 200 300 400، حنا الحمد لله ما بين 500 ل 600. فهذا الشيء راه ماشي عمل سهل. اضافه لهذا الشيء اننا فعلا هذا العمل الاجتماعي اللي حنا الساكنه ديال الحي الحسني وكذلك الساكنه ديال جهه الدار البيضاء فيما كيكون الناس اللي عندنا علاقه وتعرفوا جمعيه التشاور انه تدفعك في السراء وفي الضراء، يا اما يكون فرح تكون خيمه بالكراسي ديالها بالطوارب ديالها وبالمجان. الحمد لله اننا فعلا اطر اليوم كيتواجدوا معنا في الحي، ولاو حتى هما تيبريو على هذا العمل، ولاو حتى هما تينتظروا وكيتسناو غير كتكون شي وفاه ولا هذا كتلقاهم من حدا الجمعيه غاديين وكيطوعوا بالمجان انهم يبنيو ديك الخيمه وفرحانين. وهذا تخلق واحد الجو اللي هو اجتماعي مع الساكنه ديال احياء الوفاق اللي هما هذوك الشباب ديال التلاميذ ديال المدرسه ديال كتلقى اي واحد كان صغير ولا كبير ملي كيشوف وفاه وان فعلا كيعرفوا دابا هما مخلين في الدم ديالهم ان العمل الجمعوي وهذه الجمعيه كتعطي هذا الشيء بالمجان. هما كيجيو كيتطوعوا هما فرحانين وبالراحه ديالهم وخايدين راحتهم. كذلك ملي تيكون شي مريض كتكون السياره اللي هي لومبيلونس اللي بدينا بالاولى واللي في 2009 هاجرت الى الديار الايطاليه وحصلت على امبيلونس تما. ولكن قلت لك راه كنشكر الجمارك لان شرفت معنا على الديوانه بالمجان، واللي كان السبب ديالنا هو المؤسسه ديال التعاون الوطني، لان دارت دور مهم انها ساعدتنا واحد المساعده اللي هي كبيره ومجهود اللي هو كبير. وكنشوفوا الجانب اللي تعطى في هذا الحي ان هذيك لومبيلونس ما بقاتش سهله. وكان لنا الشرف اننا في 13/8 ديال 2011 تحظينا بزياره ديال جلاله الملك مسرور الله اللي شرفت فيه الجمعيه بشراكه مع المؤسسه ديال محمد الخامس على مركز التاهيل للتنميه الاجتماعيه التكوين التاهيلي اللي الحمد لله يستافد منه هذاك المركز بوحده اكثر من 400 مستفيد سنويا. والحمد لله انه فعلا مركز في المستوى الرفيع بتجهيزات حديثه بامور تشجع على العمل الجماعي، فعلا المستفيدين في المستوى المطلوب. وحصلنا على اطور اللي هي فعلا تليق بالمقام ديال هذاك المركز. ف
لنا شرف كبير، ومن هذا المنطق كنشكروا سيدنا على هذا المجهود اللي تيديروا، اللي تنشوفوا وتنلاحظوا في عدة مدن من المملكة ولا خارج المملكة. فالحمد لله نتمنى له التوفيق والنصر في هذا العمل ديالو وفي هذا المجهود اللي هو تيقوم به. إضافة العملية اللي هي جديدة وفعلا خلقات لنا واحد النوع اللي هو زوين، أننا في هذا الشهر ديال فبراير كانت لنا علاقة مع إنسان شخص مهاجر بالديار ديال ليكسمبورغ، وهذا السيد هذا الحاج بشعير الزور اللي هو الحمد لله كان هو السفير ديالنا في هذيك البلاد اللي هو تعيش فيها كمهاجر طيلة 40 سنة، واللي فتح علاقات ديالو تما واتصل بواحد الجمعيه اللي الان الحمد لله راهم حصلوا لنا على واحد 14 كرسي الكتريك اضافه لواحد المشايات، واللي هاد الكراسي الالكتريك راه كانت تضحيه كبيره من عنده ومن بعض الناس اللي هما مغاربه تما وضاربه والغيره على البلاد ديالهم، وهاد الكراسه اللي هما غادي يفتحوا المجال دوك المعاقين، لان الكرسي الالكتريك المعاق مسكين واخا تعطيه السياره ما عنده ما غيدير بها، كتعطيه هذاك الكرسي بحال عطيتي 3 ديال السيارات وزيدتها ب 28 غيباس، لان غادي تخفف العبء ديالو. وفعلا غادي يكون هذا الكرسي، وهذا الكرسي انا ملي هضرت مع واحد الانسان اللي هو معاق ونحسو كيلقى مسكين رجليه وقلت له ممكن، ما قاولتوش، قلت له ممكن اننا نوصلوا لك واحد الكرسي الا وصلنا، وهذا الدموع ديالو طاح. فمن هذا الباب هذا انا كنشكر هاد الاخوان اللي هما كانوا سفراء ديالنا في هذيك البلاد اللي تعيشوا فيها كمهاجرين، وتنتمنى اننا فعلا نتوصلوا بهذه الكراسي اللي هما الحمد لله دابا راهم في الطريق، نتوصلوا بهذه الكراسي. وكنتمنى اننا فعلا في التوزيع ديالهم بغيت هاد الناس هادو يحضروا معنا حتى فاعلين ديالنا ديال العماله لضمان الشفافيه ولضمان الجديه لأسباب كثيرة خاصنا يكونوا معنا بعض الناس لأن هما اللي غيكونوا الوجه ديالنا، لأن كاين العمل اللي كيكون جدي وهذا كيكون عنده دابا واحد اللي تابعك غير على النقد، غير أي حاجة درتيها خصني ننتقدك، ولكن أنني ندير أنا شي حاجة ما نقدرش نديرها، ولكن أنني ساهل أنني أي حاجة دار أي واحد نقول ما كانش خصها كان خصها تكون لهاد الجيل. وكنتمنى من الله ان بحال هاد الناس هادو ينقصوا شويه ويكونوا الناس اللي هما عمليين وفعلا اجتماعيين وتيبريو على عمل اللي جدي ومعقول. وشكرا.